واش سمعتوا الاخوان اخر الاخبار؟ قال لك بان اشرف حكيمي متهم في واحد القضية ديال اغتصاب واحد الفتاه. ايه، كيف ما سمعتي، هذا الخبر يلا خرج البارح وكتبات واحد الجريدة فرنسيه، قالت لك بان اشرف حكيمي تعدى على واحد البنت، وقالت بانها تعرفت على اشرف حكيمي في مواقع التواصل الاجتماعي، وهو بقى كيهضر معاها وصيفط لها واحد الطوموبيل باش تهزها وتجيبها للدار عنده. وقالت لك هي ملي جات عند هذيك الطوموبيل ركبت فيها ومشات عنده للدار، وقالت لك بقات جالسة حداه شويه. اشرف حكيمي بان ليها باللي ولا كيدخل يخرج في الهضرة وبغى يتعدى عليها. قالت لك هي بالسيف باش تقدات تفك منه ومشات عيطت لواحد السيد كتعرفو، وهو اللي جا داها من عند اشرف حكيمي. والصراحة ما بقينا فاهمين حتى حاجة في هذا الشيء. ضربوا سعد المجرد ب6 سنين ديال الحبس، غير سالات القضية ديالو هاهما عاوتاني دازوا لاشرف حكيمي. شوية عاوتاني تلقاهم مشاو لعند اوناحي، عاوتاني كيلصقوا له شي جريمة حتى هو. صراحة ما بقيناش عارفين هذا الشيء واش بصح ولا هذه شي مؤامرة ولا ما بقينا فاهمين حتى شي حاجه.